أنا عندي 5 أولاد، عندي 3 بلا مدرسة، ما قادر أعلمهم. يعني الشعب إذا ما نزل على الأرض هلا وبأسرع وقت حيضلوا يعملوا عليهم ضرائب وتراكم لمدى الحياة. يعني بزيادة ضرائب على الشعب اللبناني، هن مبسوطين وقاعدين عم بيروحوا وبيكزروا وبينبسطوا، وبس هن شاطرين بفرض الضرائب على الشعب الفقير.